كل حاجة عندها واحد الاجواء نتاعها. دابا الاجواء نتاع السوق بوحديتها والاجواء نتاع الحانوت، ولكن بالنسبة للعمل التجاري فالمحل افضل. سميتي صلاح الدين الطعام، كنسكن في حي المستقبل بمدينة تازة، المهنة تاجر. تقريبا هذه 5 سنوات وانا كنمارس المهنة ديال التجارة من 2020. هذه المهنة ديال الصغر، الوالد ديالي راه 36 عام هو كيمارسها، هو اللي علمها لينا وحرفت بوك لا يغلبوك. انا مفتخر بهذه المهنة اللي كنمارس وبزاف، مهنة ان الربح ديالها ما محدودش وكنرتاح فيها، حيت انا انسان اجتماعي، كيعجبني ال client نهضر معاهم نتهاودوا، هذه كنتعرفوا على بزاف ديال الناس، كتجمعنا علاقة زوينة صراحة ما بيني وبين ال client، ما كاينش مشاكل، ما كاينش، كنبغيوهم، كنحسبوهم خوتنا، كنقربوا عليهم بزاف ديال السلع، فهمتي؟ بلاص ما يمشيو للمتاجر الكبرى، حنا كنمشيو للمتجر الكبير ديال مثلا اتقداو، وحنا كنجيبوا لهم هاد السلع هادي، كنوفروا لهم بلا ما يتعذبوا عليها. عنده اثمنه صراحة مناسبة، وزعما الزبناء كاع الزبناء كيجيو عنده كيتعامل حتى مزيان، التعامل ديالو مزيان مع كلشي، مع الجميع. التعامل معروف عندنا هنا في المدينة في تازة الفوق الصراحة، ونعمه التعامل، كيتعامل مع الصغير والكبير. حنا بعدا client ديالو كنرتاح عند هاد مول الحانوت. هو كان لا كان كيقرا صاحبي، ملي قلت له خدم معايا ما كانش اللي غادي يجيب لي المحل، قال لي صافي الله يربح، نتبعوا التجارة الوالد. انا ملي كنت صغير كنت كنعاون الوالد ديالي في الاسواق، حيت كنا كنديروا الاسواق اسبوعية. الوالد ديالي هو اللي علمني التجارة واللي له واحد الفضل كبير الحمد لله، وكنشكره بزاف. هو الاساس نتاع هذا المحل هذا اصلا. هذا غادي يكون شرف ليا انني نمثل احسن مول الحانوت في مدينة تازة، وكنتمنى الناس كاملين يصوتوا عليا. صيفط الرقم ديال المشارك اللي بغيتي تصوت عليه الواتساب 07 07 77 87 78، وتبع نتائج مسابقة أحسن مول الحانوت على الصفحة ديال أتقداو.